السلام عليكم، معكم مريم فيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير وبخير نتوما الطويرات ديالكم، نتمنى تكونوا في احوال طيبه. وسمحوا لي يا خوتي حيت غبرت عليكم بزاف، وكان عندي واحد السبب اللي خلاني نغبر هاد المده هادي. شحال هادي ما لحت فيديو فلاشين ديالي. خوكم ليلي وعدكم غيبني احسن لوفت، وغيكون هذا اللوفت هذا في المستوى ان شاء الله كما وعدتكم اخوتي في اول فيديو حطيتو فلاشين. المهم نخليكم تشوفوا هاد اللقطه هذه اللي كنت وعدتكم فيها ان شاء الله، ومن بعد ندوزو للفيديو غنشرح عليكم داكشي بالتفصيل ان شاء الله. دابا غنحضر واحد اللوفت غيكون في المتناول ديال الاولى. غيكون شي حاجه ما غتكون شي حاجه خياليه اخويا، داكشي محطوط بالتهويه ديالو كما فكرتكم في هذيك اللقطه اللي وعدتكم فيها في الفيديو السابق اخوتي. المهم ملي راه عنده الكلمه وعدكم يبني احسن لوفت، وراه ان شاء الله راه داير داكشي اللي وعدكم به. المهم نتوما اللي تحكموا تقولوا لي في كومونتيرات شنو كاين، كيفاش بنيت هذا اللوفت هذا، وكيفاش وصلت لهذا المستوى في هذا اللوفت هذا اخوتي. واخا الامكانيات قليله واجهنا بزاف ديال الصعوبات والحمد لله دزنا كل شيء. والمهم خليكم معايا نوريكم الفيديو من البدايه حتى النهايه. احنا خدامين هادشي اللي درنا هذا. وريوما كاميرامان رشيد الدري هذا نخليه لكم مفاجاه. كنزيدو نكملوا اللوفت غتعرفوا شكون هو. المهم هادشي اللي درنا اليوم ان شاء الله. كما شفتوا معنا اخوتي المرحله الاولى بنينا فيها البيت، ودابا ندوزو للمرحله الثانيه وهي على السقط ديماتيت انا والاخ رشيد. خليكم تشوفوا معايا خطوه بخطوه ان شاء الله. ودازت المرحله الاولى ودازت المرحله الثانيه، ودابا ندوزو للمرحله الثالثه ان شاء الله، وهي كيفاش صايبنا الالومنيوم هذا اللوفت هذا. خليكم معنا، وباقا المرحله الرابعه وباقا المرحله الخامسه. المهم تنساليو هذا اللوفت هذا، حطيت لكم مرحله بمرحله وكل مرحله وشنو درنا فيها اخوتي.
دابا كادر هو يخليكم تشوفوا معاه. قادر الله مبين. واهم مرحله من هذه المراحل كامله اخوتي هي هذه المرحله الرابعه اللي بازيت عليها بزاف هذا اللوفت هذا، هي انني درت واحد فوق بلافو تحت القرمود ما بينه وبين القرمود 35 سنتيم اخوتي. غتنفعني بزاف هذا اللوفت هذا بحال التهويه، الغبره اللي تدور في اللوفت ديال الفراخ، هذاك الريس الرقيق ديال الفراخ ما تيبانش بالعين المجرده. كما شفتوا اهم مرحله اللي بازيت على فضل اللوفت هذا ان شاء الله، والله يستر لينا ويستر لجميع الموالاه. خليكم معايا ندوزو المرحله الخامسه وهي جات وقيته ديال الفينيسيو ديال اللوفت. صبغناه فوق بلافو لصقنا ستريتمات ديال التهويه. خليكم معايا ما تمشيو فين.
اللوفت هذا. نتمنى عجبكم اللوفت ديالي، والله يسر لينا ويسر لجميع المواليع، وبغينا حتى حنا نزيدو لقدام في هاد الولاعه هادي كما دوك الناس هاربين عنا بزاف ديال الحوايج. واهم حاجه من هادشي كامل تنشكر واحد الدراري وقفوا معايا في هاد اللوفت هذا، الخوادري الكبير والدرس محمد والحومه، واهم واحد هو الاخ رشيد طماريس اللي وقف معايا من البدايه حتى النهايه. الله يسر له الامور حتى هو ويستاهل عليه في هذا النهار هذا. نتمنى عجبكم الفيديو اخوتي، وباقي الفيديوهات جايين في الطريق ان شاء الله. المهم اللي تفرج في شي حاجه وما فهمهاش وبغى يستولني ولا بغاني نعاونو في شي حاجه يدوز عندي الانستغرام وفيسبوك، مرحبا بكم كاملين. واللي تفرج في الفيديو دير ابوني وفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. باقي الخير جاي قدام ان شاء الله. وكان معاكم خوكم ليلي المولوع المبتدئ الصغير، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.